مبني على انه الكل يكون فيه موجود de manière équitable, égale, inclusive et non discriminatoire. يعني وكان ملي كنقول non discriminatoire كنعني انه الفئات اللي كنعتبروها لانه حنا بدينا في واحد التقسيم في واحد البدايه، واذا مشينا للتعريف ديال اللي كاين في قانون الرعايه الاجتماعيه هو كيتبنى على اعاقه خفيفه، اعاقه متوسطه، واعاقه حاده. هذيك حاده ما عمرنا ما كننتبهوا ليها وما عمرنا ما كنشوفوا كيفاش غادي يمكننا ندمجوا الاعاقات الحاده في التعليم وشنو مكانتهم في التعليم، بحيث انه هادو من بين لي ديسكريميناسيون اللي خصنا نرفعوها وابتداء من اليوم. ربما ما غنرجعش لهاد الاشياء اللي مكتوبه لانه خصنا نشتغلوا على une participation مشاركه وتكلمت عليها، مشاركه ديال المجتمع المدني، وخص يكون واحد ان انفيرونمون ايدوكاتيف انكلوزيف، وخص يكون واحد غادي فيما يتعلق بالصحه. سي فري كو كاينين دي زيفور، كاينين دي زيفور، ولكن هذوك لي زيفور واش كيصبوا بالفعل في احترام الكرامه ديال الاشخاص المعاقين؟ نعم الوقت. واش كيصبوا اساسا في احترام الكرامه ديال الاشخاص المعاقين؟ وبالتالي في معرض الحديث ديال السيد المندوب تكلم لنا على انه الكل لا كوفرتور سوسيال، يعني التغطيه الصحيه هي موجوده بالنسبه للاشخاص المعاقين. انا تنقول لا. علاش كنقول لا؟ لانه اولا لوغامد ملي تيتكلم على بريكاريتي وما كيتكلمش على فولنيرابيليتي، اي سي ان غرو بروبليم، لانه الاشخاص المعاقين هما سون دون سي سيتوياسيون فولنيرابل. نعطيك مثال بسيط. واحد الشخص بحالي انا جو سوي devenu handicapé à l'âge de 23 ans ولا 22. الا كنت موظف في ذاك الوقت غادي يولي دون سي سيتوياسيون دو فولنيرابيليتي وغادي يولي اشكال، لانه مجموعه ديال الاشياء ne peuvent pas être couvertes. وبالتالي خصنا الاشتغال على انه d'abord le panier de soins داكشي ديال لو راميد il doit prendre tous les problèmes des personnes handicapées. وإلا دخلنا وقرينا درنا واحد القراءة موسعة على لو بانيي دو سوان اللي كاين موجود لحد الآن il ne couvre pas tous les aspects qui concernent les personnes handicapées. وبالتالي هنا جوج ديال الأشياء اللي لازم يكونوا عندنا حاضرين، هو أنه le remède doit toucher l'ensemble des personnes handicapées et doit toucher un ensemble de cas, de maladies, de symptômes, pour qu'ils puissent prendre en considération les personnes handicapées. ولكن مهم انه كاين واحد المجموعه ديال الفئات اللي ما كناخذوهاش بعين الاعتبار، وغادي ناخذ فئه واحده اللي حنا كلنا مصيرنا اليها، هي الشيخوخه. الشيخوخه لازم ان الانتباه ديالنا يكون كبير. والشيخوخه تحتد ملي كتكون الاعاقه، والاشخاص المعاقين كيشيخوا قبل الوقت، وبالتالي لازم انه يكون عندنا ان ترافاي اكزومبلير في هذا الباب. وملي كنتكلموا على هذا الشيء ما كنتكلموش على لي سوان دو سونتي اي لا كوفرتور ميديكال، كنتكلموا على لا كاليتي دو سيرفيس. La qualité de service qui est allouée aux personnes handicapées, elle laisse à désirer, elle doit être revue. ما غاديش نطيل في الصحه بقدر ما غادي نقول بانه التشغيل اش من نوعيه ديال التشغيل حنا محتاجين لا رياليتي، وغادي نقول بانه راه التشغيل ضروري، لانه اذا جينا نشتغلوا وجا في العرض ديال الاخ ديال التشغيل على انه مجموعه ديال الاشياء دارت سي فري،
ولكن راه بالنسبه للاشخاص المعاقين راه يفو كونسيديري بانه يرى الله 11% من هذاك المليون و500 اللي كتوصل انها تشتغل بشكل اديكو او لا عندها une formation une activité professionnelle plutôt. يعني انه كاين واحد الهوة كبيرة ما بين الاحتياجات وما بين ما يعرض بالنسبة للاشخاص المعاقين. انا كنقول بانه لازم نشتغلوا بجميع على توفير واحد الشغل تشغيل او لا شغل اللي كيحترم الكرامه ديال الاشخاص المعاقين، اللي كيعطيهم مكانتهم. واللي كيمشي في هذوك ثلاثه المبادئ الاساسيه اللي تكلم عليها الاخ الكريم. هو يكون عنده ان صالير بحالو بحال الاخرين دو مانيير ايكيتابل ايغال، لانه ملي كندخلوا الاشخاص المعاقين راه كندخلوهم غير باش يديروا الاشغال التكميليه. هذوك الاشغال التكميليه يمكن له يديرها كل شيء، ولكن بالنسبه للاشخاص المعاقين خصهم يشتغلوا وفق القدرات ديالهم وفق الامكانات ديالهم وتعطاهم حقهم. داكور. هذاك لو صالير اللي كنعطيو للاشخاص المعاقين لازم ياخذ بعين الاعتبار هذه القدرات، وما نعطيوش واحد بحال راه بحالو بحال النساء. النساء كندخلوهم يخدموا ولكن ils sont toujours payés moindre. ياك مدام؟ Donc il faut toujours faire attention à ce que les personnes handicapées soient respectées et والكرامه ديالهم محترمه في هذا البلد. اذا ما غاديش نطيل عليكم اكثر، وغادي نقول بانه ضروري انه احترام المبدا الاساسي هو ليغاليتي دو شانس. شنو بالعربيه؟ تكافؤ الفرص. مزيان، حافظين الدرس. التكافؤ الفرص لازم انه يكون عندنا في كل ما يتعلق بالصحه، في كل ما يتعلق بالتعليم، وفي كل ما يتعلق بالتشغيل. ولكن كذلك، وهنا نبغي نفتح واحد القوس اللي كنفتحوا للاخ ديال التشغيل، هو لي زاكسيون بوزيتيف. هاد لي زاكسيون بوزيتيف اللي كيخليو اننا كناخذوا بعين الاعتبارات الاحتياجات ديال الاشخاص المعاقين، وهي وسيله من الوسائل التدريجيه اللي كتساهم في وضع الاشخاص المعاقين في المكان ديالهم والوسط ديال المجتمعي ديالهم باش يمكن لهم انهم يمارسوا المواطنه ديالهم. كما اليوم عطينا ان كوتا بور لي فام اللي هي وسيله تدريجيه، سي اون اكسيون بوزيتيف. كنتمناو انه لو كوتا سوا في لومبلوا بور لي بيرسون هانديكابي، ماشي غير في لو بوبليك ولكن في لو بريفي كذلك، وانه المبدا ديال التكافؤ الفرصي اللي يكون محترم مع احترام شيء واحد واساسي، هو رغبات الاشخاص المعاقين، قدراتهم وامكاناتهم اولا. وشكرا.